السلام عليكم، شراكم خياتي؟ راكم ملاح؟ صحتكم بخير؟ ان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم تلقاكم كامل بخير، هانيين مهنيين ان شاء الله يا ربي. قبل كل شيء ما تنساوش تصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، وما تنساوش j'aime la vidéo، commentaire شباب، partage la vidéo. جديد نقول لكم مرحبا بكم، القدم نقول لكم تبعوا la vidéo كالعادة والعوايد، وربي يحفظكم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا خياتي، اليوم جيتكم بروتين. شفتوا انا ما نحبش نكثر لكم الروتين، ما نطولوش بزاف باش ما تملوش وما تكرهوش. ندير لكم غير مقتطفات فقط، ماشي ندير لكم نهار كامل، نهار chargé، نهار تعرفوا كيفاش. المهم هنايا كيما كنت كيفاش كنخليت كوزينتي نخليها في الليل، كيفاش نلقاها الصباح، هاي كلشي قدامكم. وشاركت معكم معقودة كنت درتها، كان يوم واش خرجت رحت قضيت شوية للدار هكايا صوالح، وريت لكم شريت. وراكم تعرفوا دراري كي تخرجي معاك دراري اخي ما تعرفي تشري، ما تعرفي ديري حتى حاجة. خرجت مع الدراري غير ماما شري لي هذه، شفتو كي يشوفوا الالعاب دراري ماما شري لي هذه شري لي هذه، شريت غير الحاجة اللي كنت محتاجتها وعاودت وليت للدار. ما خرجه كما يقول لك خفيفة ظريف. شريت حاشاكم تقاشر لوليداتي كانوا مخصوصين، بس كان نحب ندير لهم التبديله، ماشي زعما راكم تعرفوا كيفاه، ومع لي دوكا البرد اللي يلبسوهم في الدار اللي يقراو بيهم اللي. وكنت شريت لهم حاشاكم ثاني les boxers كانوا مخصوصين فيهم، وحبيت ثاني كنغير لهم يبقاو غير في القديم القديم القديم. وكنت انا شريت ليا basket، ماشي بابي basket كيما حبيتو تسموها، سموها انا مسميت لها basket خفيفة هكا بابي ندور بيها، parce que انا نحب كي نكون دايه دراري مع لي دوكا البرودة لازم حاجة مغلوقه. وفانيك وشنو هذه الروينه اللي راكم تشوفوا فيها قدامكم، الروينه والروينه، واللي يعرف الروينه يخلي لي j'aime و commentaire، تحية الروينه. المهم هنايا كنت درت العصب تاع البسباس، درت بسباس وبطاطا، حبه تاع بطاطا، زوج حبات بسباس وحبه تاع جزر، مع ربع صدر تاع الدجاج، صدر الدجاج وشوية تاع زعتره. انا حبيت نغير لها في البنه، درت لها شوية تاع زعتره، شوية فلفل كحل، شوية زيت، شوية ملح، هذه هي. وميكسيتها كي ميكسيتها زدت عليها زوج حبات فرماج، جات ما عندي ما نحكي لكم. مع اللي رانا دوكا في البرودة هذا واش يليق. نولي كل نهار ندير لكم نوع تاع la soupe، كل نهار ندير لكم نوع ولكم الاختيار. وكما راكم تشوفوا هنايا ثاني شاركتكم كنت درت معقودة. المعقوده نتاعي انايا كنت درت لها 4 حبات تاع بطاطا، درتهم يتغلاو، كي تغلاو لي bien نحيتهم، مرست ديك البطاطا، زدت عليها البصل والثوم، كان ما عنديش معدنوس ما درتش معدنوس، درت لها الملح وشوية شوية يا باك تاع راس الحانوت، نحب النكهة نتاع راس الحانوت في الاكل نتاعي. زدت لها حبه تاع البيض ولميتها كامل مع بعضها. بعد وليت نرفد غير بالمغرف ونشكلها في يدي دائرة ونديرها في الفرينة ونقليها، ما تتفتح ما والو. المهم خياتي انا خليكم كملوا la vidéo، ان شاء الله ينال اعجابكم. ما تنساوليش غير ال j'aime وال partage، لازم تتفاعلوا معايا parce que راني نشوف فيكم ما كان حتى تفاعل، ما كان حتى تفاعل والو. تجو تشوفوا la vidéo ال j'aime ما تخلوهاش، parce que هذاك ال j'aime هو اللي راه يطلع فينا. j'aime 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 كيما تقول نوال قانون. الاخت نوال نصفق لكم قانون كي ديروا لي ال j'aime، انايا بداك ال j'aime نطلع بيكم، نطلع بلا بيكم نهبط. واه لازم نتوما هما الساس القناة كما يقولوا. ربي يحفظكم ان شاء الله ويخليكم اللي عزيز عليكم، اللي متمنيه حاجة ربي يوفقها ان شاء الله يا ربي. جميع واحد اللي ما عندهاش الذرية ربي يرزقها بالذريه، اللي ما عندها الزوج صالح ربي يرزقها بزوج صالح، اللي متمنينها في حياتكم ان شاء الله ربي يعطيها لكم ان شاء الله يا ربي. ما تنساوش غير les j'aime و partage، هذه اللي نقولها لكم. المهم خياتي نخليكم تبعوا la vidéo للتالي، وربي كما يقول لك ربي يحفظكم ليا وربي ينور لكم طريقكم. ما تنساوليش غير ال j'aime، راني غير نوصي ونعاود ال j'aime وتفرجوا la vidéo للتالي، parce que ماهمش فيديوهات اللي chargé في فيديو فيه 24 دقيقة ولا فيه 20 دقيقة ولا ال maximum، ما يلحقوش les vidéos اللي راني نحط فيهم انايا ما يلحقوش même pas 10 دقائق هكا، باش ما نكونش ثقيلة عليكم، نكون خفيفة ظريفة. تعرفوني انا نحب كلش خفيفة ظريف. شوفوا خياتي هذو العلب شريتهم لولادي زعما نتاع اللمجه، مع التالي جاوني كبار بزاف، قلت هذو ماهمش تاع اللمجه، هذو تاع واحد كي تكوني مخرجاتو تعشيه ولا تغديه برا تديلو ديك ال porte-manger تعمريها له وتديها له. قلت معليش نخليهم لهم، نزيد نشري لهم واحد اخرين اللي نحط لهم فيهم اللمجه نتاعهم. وهذوك الالعاب كما راكم تشوفوا كان ما نشرو لهمش العاب، كي يخرجوا يشرو حاجة ما نعرفوش يصرى لهم. وانا ولادي من ذاك ال genre تاع، من ذاك النوع تاع اللي كي تشري له لعبه يلعب بها اليوم، كما نقولوا النهار الاول يلعب بها normal، غد من ذاك تصيبي كل حاجة وانت ترامى يدقدقها دقديك. c'est pour ça راني نقول لكم انا ولادكم كنت تشرو لهم حاجة اللي تشد. هذو الالعاب هذو غير خساره، والله العلي العظيم غير خساره. ايه نشرو لولادنا العاب، بصح نشدو نشوفوا الليمون الليمون الليمون، نشرو لهم حاجة شابه. ولا هذو تاع النيلون هكا بلاستيك، طاف طاف طاف، طاق طاق طاق، كسرها ورميها، تبقى غير خسارة في خساره. وكل واحد وشي كيفاش يحب يتعامل مع ولادو، وانا راني قلت لكم بركه، وكل واحد ربي يسهل عليه. المهم خليكم بخير وعلى خير، تهلاو لي في رواحتكم، نلتقي في الفيديو القادم ان شاء الله. سلام سلام. I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met, jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town.